خولة من مراكش. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله خولة. الأخت أنا كديرة. الحمد لله الله يبارك فيك. وشي مزيان. نشكرك على هذا البرنامج ديالك لأننا تنستفدو منه بزاف. مرحبا لالا خولة. معك خولة من مراكش. أييه. من مراكش. أييه. نعطيك عجينة الشوكولاتة ونعطيك واحد الكورني بالشوكولاتة بالكراميل. واخا. عجينة. عجينة الحلوة التالي. أييه. نبداو بحلوة كورني بالكراميل. تفضلي. تناخدو 250 غرام ديال الدقيق. دقيق يكون ممتاز. أييه. 100 غرام من الزنجلان، نص كاس من الماء الزهر، و 50 غرام من الزبده. الزبده تكون مزيانه تاع العبار. معلقه صغيره من القرفه وقبيصه الملحه ومعلقه كبيره من الخل. قبيصه ديال الملح ومعلقه كبيره ديال الخل. غير بشويه لو سمحتي خوله باش نسجلوا. نعاود لك المقادير. حلوة ديال الكورني بالكراميل. اييه. ربعه ديال الدقيق الفور، 100 غرام من الزنجلان، نص كاس من الماء الزهر، 50 غرام من الزبدة، معلقة صغيرة القرفة وقبيصة الملح، معلقة كبيرة من الخل. تنجمعوا جميع المقادير. ألو. إيه تفضلي. تنجمعوا جميع المقادير وتنبسطوهم على شكل طابلي من تحت جوج بلاستيكات. بين أي جوج بلاستيكات؟ قطعة دائرية. تنديرو تلفو داك ديك الدائرة ديال الفابلي، تلفوها على صبعنا وتنشكلو منها الكورني. اييه. تنديروهم ونصفوهم كل ما سطاو هاد القياس يخرج لنا 100 بياسة. تنديروهم تنطيبوهم هي تيتحمرو شوية، تنخرجوهم تنكونو محضرين 160 غرام من اللوز هاشي. اييه. وحك ديال النيسلي كراميل. اييه. حليب مركز كراميل. علبة الحليب مركز كراميل. اييه. تنعمرو معلقة صغيرة من فوسط هذاك الكورني ونغطسوه في اللوز هادشي اللي حنا تنكونو محمرينو غير شوية. صافي تكون حلوة واجدة تجي زوينة وسهلة. 60 غرام ديال داك اللوز اللي غادي نخلطوه مع الحليب مركز كراميل يكون. ماشي تنخلطوه ماشي تنخلطوه سمحي لي. تنهزو معلقة من الحشوة تنديروها فوسط داك الكورني وتنغطسو الفمو في داك اللوز. لا قلتي اييه فهمتك، قلتي لنا 60 غرام ديال اللوز ياك، وقلتي لنا علبة الحليب مركز كراميل، هادو كيتخلطوا. أيوا. لا ماشي تيتخلطوا. هكاك غير كنهزو. يعني نكونوا محضرين اللوز بوحدو محمر والكراميل بوحدو. اللوز يكون محمر ياك؟ محمرينه شوية في الفرن وحاطينه. هما اللي غادي كنهزو شوية من داك اللوز ونعمرو به داك الكورني ونهزو شوية من الكراميل. كنهزو معلقة من الكراميل تنعمرو بها الكورني. أيوا. وتنغطسو داك الكورني اللي درنا فيه الكراميل في اللوز. واخا.